بالعلم بل بالأدب تنال أعلى. بسم الله الحمد لله. طب جديد غادي يكون بلو تيتر لي باراغراف. اول شيء عندي صفحه بيضاء هنايا، بغيت نكتب دو تكست. ما غاديش نكتب لو تكست بشكل عشوائي، لا خطا كنا شفنا اون فونكسيون يعني في الفيديو اللي فاتوا اننا كيفاش نجينيريو ان تكست، بمعنى ان تكست اوتوماتيك تيتكتب. فهنا غادي ندير ات ايكال، قبل غادي نزومي باش يبان لكم شنو غادي نكتب. ات ايكال غاند ار ان دي، قلنا هاد غاند سي اون فونكسيون كاينه في وسط مايكروسوفت وورد. نحل لا بارونتيز، نكتب عدد 3 فاصله مثلا 4 ونسد بارونتيز. قبل ما ندير اونطري نشرح. ف3 بمعنى تنقول مايكروسوفت وورد عطيني 3 ديال لي باراغراف، وهذا العدد اللي عندي هنا 4 بمعنى كل باراغراف تتكون مجموعه ديال الجمل. فهذا معنى 3.4. نحط كورسور اونطري ونشوف النتيجه، نقص بحال هكا تيعطيني 3 ديال لي باراغراف، كل باراغراف تتكون مجموعه ديال لي فراز. فهنا غادي نتحكموا في لي باراغراف. باش نتحكم في لي باراغراف غادي نمشي لونغلي mise en page. ولاحظوا عندي هنا ان جروب s'appelle paragraphe. في deux options، في retrait و espacement. غادي نسيليكسيوني البروميي باراغراف ونتيستيو لي زوبسيون اللي كاين هنا. فعندي اغوش لاحظوا هي 0، كليك نتيجه باراغراف تيمشي على اليمين. ادروات لاحظوا هنايا الباراغراف غادي يبقى يتدفع واحد شويه، ولكن ما غاديش يبان لوبسيون ديالها مزيانه. غادي نرجع 0 هنايا، غادي نكتب 0 كذلك هنايا غادي نكتب 0 وغادي ندير لالينيومون ديال الباراغراف ادروات غير باش يبان لكم لوبسيون. لالينيومون ديال الباراغراف كامل على اليمين، ميز اون باج في الجروب باراغراف ادروات غادي ندفعو شويه بحال هكا. فهنا درنا لي روتري غوش دروات، ندير انولي نرجع الباراغراف كما كان. ميز اون باج 0. لاحظوا نقدر ندفعهم بجوج، غادي ندفع الباراغراف من اليسار ومن اليمين بحال هكا. لاحظوا تيتزاد على اليمين وفي نفس الوقت في اليسار تيتزاد بحال هكا. الباراغراف يقد يكون عندي في الميليو بهذا الشكل. الا بغيت نوصل لهاد النتيجه فهنايا غادي نقول ليه 0 0، يعني ما بغيتش هاد النتيجه 0 0 كذلك باش يرجع الباراغراف كما كان. اسباسمون، فغادي نسيليكسيوني لو دوزيام باراغراف. اسباسمون عندي جوج افون وعندي ابخي. فافون بمعنى ليسباسمون ما بين الباراغراف هذا غادي نسميه لو باراغراف 2 وهذا باراغراف 1. لاحظوا افون فغادي يخلي واحد ليسباس بيناتهم بحال هكا. ونفس المثال ابخي ما بين لو باراغراف 2 باراغراف 3 بهذا الشكل. فبمعنى يمكن لي نتحكم في ليسباسمون اللي ما بين لي باراغراف. نرجعهم 0، نرجع هذا 0 او اوتوماتيك هو تيجيري ليسباس ما بين لي دو باراغراف. هنا شيء مهم كاين في وسط ملي تنكون نخدم لي باراغراف خاصني لابد نخدم بهاد لي ريغل. غادي نشوفوا الاهميه ديالهم تقد تكون احسن من هاد لابارتي اللي عندي هنايا. فاول شيء باش نافيشي لي ريغل، افيشاج تنكوشي او تنديكوشي ريغل. في حاله ما كانش عندي لي ريغل انا فيت خدام وما كانوش لي ريغل تمشي لافيشاج، اونغلي افيشاج لو جروب افيشي، كليك على بوطون ريغل او نكليكي باش يمشي. فغادي نكوشي ريغل باش يبقاو عندي هنايا. فهنا مثلا غادي نسيليكسيوني لو بروميي باراغراف. لاحظوا لا ريغل هي هذه اللي عندي هنايا، وكاين اون ريغل اوريزونتال فيرتيكال وفيها 3 بوطون مهمين. هذه 3 بوطون، بوطون ا بي سي، كل بوطون عنده اسم. هذا روتري اغوش، لا دفعت شويه الكورسور كاين روتري، اسمحوا لي هنايا روتري اغوش. لا طلعت كورسور كاين روتري نيجاتيف، وهذا روتري دو لا بروميير لين. غادي نبداو من التحت الفوق. فروتري اغوش هو التحتاني كاع، كليك ولاحظوا لا دفعت تيمشيو بثلاثه هادو. وهنا شوفوا النتيجه شناهي، باراغراف كامل تيمشي على اليمين، كذلك نرجع باراغراف كامل على اليسار، نشوف المكان ديالو. هنا غادي نخدم لا دوزيام اوبسيون، غادي نحط الكورسور في هذا لو تريونغل التالي اللي سميتو روتري نيجاتيف، كليك ونبقى مكليكي بوطون غوش وندفع اليمين. لاحظوا النتيجه شناهي، تيمشي فقط تيمشيو كاع لي لين ولكن باستثناء لا بروميير لين. بمعنى هاد لوبسيون اللي عندي هنايا اللي سميتها روتري نيجاتيف او روتري، اسمحوا لي هذيك روتري نيجاتيف، شنو الضوء ديالها تيخلي لا بروميير لين ستابل في المكان ديالها وتيدفع الباراغراف كامل. نرجعو بحال هكا او نعطيه الاتجاه اللي بغيت. يعني غادي نرجع الباراغراف هنا كما كان هادو لي لين. فشنو بقات لا ديرنيير اوبسيون هاد الفوقانيه كاع سميتها روتري ديال لا بروميير لين، كليك وندفع بحال هكا. شنو تيبان لكم، لا بروميير لين فقط هي تتمشي بهذا الاتجاه. فنرجعها عاوتاني بحال هكا.
فهنا يعني هاد لوبسيون تبقى مهمه باش نتحكم في لي باراغراف. يمكن نسيليكسيوني لي دو باراغراف ونخدم بهم في نفس الوقت بحال هكا، او غادي نسيليكسيوني كاع لي باراغراف 3 ولاحظوا ندفع هذا فقط واحد شويه هنايا ويكون عندي بهذا الشكل لي باراغراف، او نخدم بهم مثلا هذا اللي عندي هنا ندفعو بهذا الشكل نتحكم فيهم كيما بغيت بحال هكا بهذا الشكل. فهنا تيكون شيء قوي مثلا لا بغيت نخدم بهاد لي زوبسيون ديال المانيبيولاسيون دي باراغراف. شيء اخر مثلا لي سباسمون او لانترلين، فغادي نسيليكسيوني هاد لو باراغراف غندير انولي او غادي ندير هادو كاملين نرشحهم كيما كانوا بحال هكا مزيان. غادي نسيليكسيوني لو باراغراف 2 في لونغلي ميز اون باج، ولاحظوا عندي هنايا boîte de dialogue un bouton affiché la boîte de dialogue paragraphe كليك. وعندي اون اوبسيون مهمه، كاين دي اوبسيون هنايا هما اللي شفناهم في وسط هاد لو جروب باراغراف بهاد لي اوبسيون اللي عندنا هنايا يعني روتري اسباسمون، ولكن الحاجه اللي عندي مهمه لانترلين. شنو معنى لانترلين؟ هو هاد ليسباس اونتر لي لين دان باراغراف. ف 1.15 غادي نكليكي على هاد لو بلوس او هاد العلامه او هاد لا فلاش اللي كاينه تتبان من النحو الاعلى، فكليك. لاحظوا هنا لابيرسو في هاد لا بارتي غادي نعاود نكليكي، لاحظوا لابيرسو ما بين هاد لي لين تيزاد الحجم او تيزاد ليسباس ما بين لي لين. فا اوكي، فهنا تنبه مثلا لا بغيت نكتب باراغراف ولكن بواحد ليسباس اونتر لي لين، فنعاود كليك على بوات ديالوغ. لا بغيت انولي فقط كليك هنايا نرجعو سامبل عادي 1.5 اوكي كيف جا عاد. كاين اما نخدم بهاد لوبسيون هنا ديال لانترلين ونتحكم فيه نعطيه شحال ما بغيت، او يمكن لي ندخل لاكوي وهنا لاحظوا في جروب باراغراف كليك عندي هنا مثلا 1.15 1.5 2 2.5 3 او مثلا اوبسيون دانترلين ونمشي نيشان نكتب شحال ما بغيت هنايا مثلا 3.5 اوكي. ومن بعد لي لين ديال باراغراف تيكونوا عندهم واحد ليسباس بهذا الشكل بحال هكا.